الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم وصل مثل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم. هذه هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة منا إلى حضرة حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إلى حضرات جميع الأنبياء والمرسلين، وإلى حضرات أهل الخير كلهم أجمعين، وإلى حضرة من ماتوا منا يا رب العالمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم يا أرحم الراحمين. اللهم زين قبورهم بزينة القرآن. اللهم وسع قبورهم ببركة القرآن. اللهم نبر قبورهم بنور القرآن. اللهم عظم قبورهم بعظمة القرآن. اللهم جمل قبورهم بجمال القرآن. اللهم اجعل قبورنا وقبورهم روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبورنا وقبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.